لو سمحتي بدي افتح حساب توفير. اكيد، لو حضرتك تفتح معنا حساب توفير champion رح يكون في عندك فرصة انك تروح على البرازيل بصيف 2014 بفترة نهائيات كأس العالم. مش بس هيك، رح تكون الرحلة شاملة كامل المصاريف إلك ولواحد من أصحابك. تفضل وقع. افتح حساب توفير champion من بنك الاتحاد وفرصتك لربح رحلات إلى البرازيل خلال فترة إقامة نهائيات كأس العالم أكبر مما تتخيل. شكرا أبو عمير. بنك الاتحاد، الخيار المشرق.